القرآن يا أيها السادة سبب للزيادة من الطاعة والسبب للبركة في الوقت. إذا أردت أن يبارك لك في يومك فعليك بالقرآن، أكثر من تلاوة القرآن الكريم، والله تنجز في يومك من أعمال دينك وأعمال دنياك ما لا تنجزه في يوم آخر. وإذا أردت أن تنشط في الطاعة فأكثر من قراءة القرآن الكريم، وهذا في كل يوم، فكيف في شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن وأنزل في ليلة مباركة، يعني في ليلة القدر، فكيف لا يعتني المسلم بالقرآن؟ والنبي صلى الله عليه وسلم يوصي أبا ذر رضي الله عنه فيقول: عليك بتلاوة القرآن الكريم فإنه نور لك في الدنيا وزخر لك في الآخرة، يعني ينير دربك في الدنيا وزخر لك في الآخرة، يعني عند ربك. فالقرآن يا أيها الأحبة هو الهادي الشافي المنير، والقرآن يخلق فيك بفضل الله سبحانه وتعالى نور عظيم جدا. ولذلك عندما تجد العاملين بكتاب الله سبحانه وتعالى أحسن الناس وجوها مشرقا مباركا كالغيث وكالربيع، وتجد سبحان الله العامل به والمرتل له مختلف عن بقية البشر. واسمعوا إلى فضل حفظ القرآن الكريم يا أيها السادة. الناس تجمع في مكان واحد يوم القيامة إلا حافظ القرآن مع الملائكة مع السفرة الكرام البررة، كل الناس يفرون من بعضهم إلا حافظ القرآن يبحث عن والديه ليلبسهم تاج الوقار. فنسأل الله العظيم أن يجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.